طيبين، يا رب تكونوا كلكم بخير وتكون سنة سعيدة عليكم يا رب. النهاردة هنبتدي في البروجرام بتاع دوزيام بريباراتوار، وبحب ارحب بكل الناس الجديدة في القناة معايا. اتمنى ان يكون سبب فايدة ليكم. بونجور، ازيكم عاملين ايه؟ في الفيديو ده ان شاء الله هنعمل اوبراسيون سور لي بويسانس، وهي تجميع للي فات، مش حاجة جديدة. فبيقول مثلا سي 3 بويسانس اكس fois 8 puissance x sur 12 puissance x plus 1 c'est égal à 1 sur 3. عشان اظبط اي بروبلم عامله كده لازم افككها للنمبر بريمير. يعني 3 ده نمبر بريمير، فهسيبه 3 بويسانس اكس فوا ال8 2 بويسانس 3. عملناها كتير، والاكس يبقى 3 فوا اكس ب 3 اكس على طول. سور تحت الدوز دي عبارة عن ايه؟ عبارة عن 3 فوا 4. برضو الكتر مش بريمير، يبقى 3 ممكن اقول فوا 2 او كاري، او لو انا مش عارفة ومحتارة يبقى فوا 2 فوا 2. 3 فوا 2 فوا 2 تبقى 12. طب عليها هنا ايه؟ اكس بلس 1، يبقى احط هنا اكس بلس 1، هنا اكس بلس 1، وهنا اكس بلس 1. في 3 وفي 2 في البروبلم، هاخد 3 واحدة و2 واحدة، هعملهم كده. فوق التروا في هنا اكس، وبعدين تحت في كل اللي تحت بالموا، يبقى موا اكس موا ان، اغير سينيات كله، موا اكس موا ان. طب الدو في هنا 3 اكس، هقول 3 اكس، وبعدين موا اكس موا ان، اتفقنا كله يتغير، موا اكس موا ان. طيب يبقى هنا 3 اكس موا اكس راحوا مع بعض، يبقى فضلت موا ان فوا 2 3x moins x يبقوا 2x، وموان x تاني يبقى فاضل x واحدة، وموان 1 يبقى موان 2. كل ده إيجال 1 sur 3 اللي كانت فوق. طيب دي 3 puissance moins 1، يعني ايه 3 puissance moins 1؟ يعني 1 sur 3. طيب يبقى دي 1 sur 3 fois 2 puissance x moins 2. كل ده إيجال ايه؟ انتير. ايه ده انتير وانتير؟ يعني ممكن اودي ده هناك بالديفيزي، يبقى 2 puissance x moins 2 يجال انتير ديفيزي بار انتير، يعني يجال 1. امتى ده يساوي 1؟ لو البويسانس بزيرو، يعني x moins 2 يجال 0، يعني x ستيجال ا 2. يبقى انا كده جبت الفالور دو x، عملت افكتوي للاوبراسيون دي لغايه ما جبت الفالور دو x. طيب يجي يقول لي trouve la valeur de x في كل حاجة من اللي جايين دول. entière puissance x moins 1 c'est égal à 27. طيب هي ال 27 عبارة عن ايه؟ عبارة عن 3 puissance 3. طب لو انا عايزة اعملها 1 sur 3، يعني نزلتها تحت، يبقى puissance moins 3، يبقى 1 sur 3 و 1 sur 3 يبقى x moins 1 هتساوي الموين 3، يبقى اقول x moins 1 égal الموين 3، يعني x égal moins 3 plus 1 يعني égal moins 2، يبقى x c'est égal à moins 2. طيب نكمل. بعد كده عندي 7 puissance 2x moins 2، كل ده est égal à 1. امتى الست تساوي 1؟ امتى اي حاجة تساوي 1؟ لو البويسانس ده égal 0. 2x moins 2 égal 0، يعني 2x égale 0 plus 2 يعني 2، يعني x égale 2 divisé 2 يعني x c'est égal à 1. تمام كده؟ جميل. طيب لو انا عندي بروبلم زي دي، بيقول لي 2 puissance x plus 2 puissance x plus 2 puissance x، كل ده est égal à 48. هما دول كام 2 puissance x؟ 3 مرات، يبقى 2 puissance x fois 3 égale 48. عايزة دي فأمشي الفوا 3 تروح هناك بالديفيزي، يبقى 2 puissance x égale 48 divisé par 3 هتطلع est égal à 16. اوكي، يبقى 2 puissance x c'est égal à 16. طب انا عايزه اجيب ال 16 دي 2 puissance كام؟ هتطلع 2 puissance 4، يبقى x est égal à 4. تمام كده؟ طيب اوكي، لو عندي valeur زي دي بيقول لي trouver la valeur de 27 puissance x moins 1 fois 8 puissance x sur 2 racine 3 le tout puissance 2x fois 3 racine de 2
لو 2 puissance 2x. تمام كده؟ جميل. طيب نبص مع بعضينا بقى حتة حتة، لازم نفكها النمبر بريمي. ال 27 دي 3 puissance 3 و 3 فوا الكلام ده، يعني هفتح بارونتيز x moins 1. طيب وال 8 دي عبارة عن ايه؟ 2 puissance 3 وفوا ال x يبقى x جنبها. sur هنا 2 racine 3 puissance 2x، يعني كأنها 2 puissance 2x فوا racine de 3 puissance 2x. ماشي كده؟ طيب جميل. فوا هنا 3 puissance 2x هوزع ال 2x عليها، وفوا racine de 2 puissance 2x. نظبط بقى الدنيا. ادي 3 puissance 3x هعمل فوا moins 3 فوا 2 puissance 3x sur 2 puissance 2x هسيبها زي ما هي. طيب هنا راسين 3 هعمل ده ديفيزي 2، يبقى هتتشال 2 مع الراسين يبقى 3 puissance x، وهنا فوا 3 puissance 2 x. طب وهنا الراسين هتتشال مع 2 يبقى 2 puissance x. عندي كله تروهات ودهات، هاخد 3 واحدة ودو واحدة، يبقى دي 3 وادي 2. التروا هنا فوقيها كام؟ 3x moins 3. طب وهنا x يبقى moins x، وهنا moins 2x، كل اللي تحت بالموان. طيب فوا 2، الدو عليها فوق 3x، وبعدين عليها هنا moins 2x وx هنا يعني moins x. 3x moins x moins 2x يبقى الاكسات خلصت، يبقى فضلت 3 puissance moins 3 فوا هنا 3x moins 2x moins x يبقى 0، يبقى فوا 2 puissance 0، يعني 3 puissance moins 3 يعني 1 sur 3 puissance 3 فوا 1، لأن أي حاجة puissance 0 بقى يعني 1 sur 27. 3 puissance 3 يعني كام؟ 27، يبقى ده اداني 1 sur 27. طيب لو أنا عندي question de 2 puissance 2 n plus 1 fois 5 puissance 2 n plus 1 sur 10 puissance 2 n. ازاي احسب دي؟ هبتدي افككها النمبر بريمي. ادي 2 puissance 2 n plus 1 هي اصلا نمبر بريمي، فوا 5 puissance 2 n plus 1 دي نمبر بريمي، sur ال 10 دي تتفك ايه؟ 5 فوا 2، وال5 عليها 2 n وال2 عليها 2 n. عندي كله 5 و2، اخد 2 واحدة و5 واحدة واجمع اللي عليهم. ال2 فوقيها 2 n plus 1 وبعدين moins 2 n، وال5 عليها 2 n plus 1 و moins 2 n، يبقى 2 n moins 2 n راحت يعني 2 puissance 1 fois 2 n moins 2 n راحت يعني 5 puissance 1، يبقى 2 fois 5 c'est égal à 10. تمام كده؟ طيب تعالوا نشوف دي. لو انا عندي 3 puissance x fois 3 puissance x fois 3 puissance x sur 3 puissance x plus 3 puissance x plus 3 puissance x. خلوا بالكم في فرق بين اللي فوق واللي تحت. اللي فوق دول فوا بعض. يعني ايه فوا بعض؟ يعني اخد 3 واحدة واجمع البويسانسات. 3 واحدة اعمل ايه في البويسانسات؟ اجمعهم x و x 2x و x يبقى 3x. لكن اللي تحت دول بلس بعض، ده معناه انها 3 بويسانس x فوا 3، يعني 3 مرات كأن عليها يبقى 3 واحدة عليها فوق 3x موان x وموان 1. تمام كده؟ جميل. طيب نكمل. يبقى 3 بويسانس 3x موان x يعني بويسانس 2x وبعديها موان 1، يبقى دي الفالور اللي هتطلع لي في الاخر. بكده يبقى احنا خلصنا كل الافكار الموجودة في اليونيتي دي. لو في اي حاجة اكتبوها لي في الكومنتات. ميرسي ليكوا خالص وباي باي.